اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تزيل بها عنا الهم والغم والحزن، صلاة تزيل بها عنا المخاوف والأوهام، صلاة تشفينا بها من جميع الأمراض والأسقام والآلام، صلاة تحرسنا بها في اليقظة والمنام، صلاة تغفر لنا بها جميع الذنوب والآثام، صلاة تحفظنا بها من نوائب الدهر ومن تقلبات الليالي والأيام، صلاة تسترنا بها بسترك الذي من استتر به لا يضام، يا واهب النور والإنعام، تبارك اسمك يا ذا الجلال والإكرام، أنت ولينا في الدنيا والآخرة يا حنان، يا حنان يا منان، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك بعزك الذي لا يرام وبملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملأ أركان عرشك وبقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك أن تجمعنا بنبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى مقام. يا ربنا يا إلهنا ويا مولانا ارزقنا في جواره حسن الختام. سبحان الله سبحان الله الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، سبحان الله لا يخفى على سمعه خفي الأليم ولا يعزب عن بصره حركات الجنين، ذل لكبريائه جبابرة السلاطين، العظيم في قدره العزيز في قهره، العالم بحال العبد في سره وجهره، نحمده حمد الشاكرين ونشكره ونحمده على القضاء حلوه ومره. إلهي أغلقت الملوك أبوابها وبابك مفتوح للسائلين، غارت النجوم ونامت العيون وأنت الحي القيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم. اللهم ما قسمت في هذه الليلة الشريفة المباركة من خير وسعة رزق وعافية وصحة وسلامة فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب، وما أنزلت فيها من سوء وبلاء وشر وداء وفتنة فاصرفه عنا وعن المسلمين. إلهي وسيدي يا قريبا ممن دعاك ويا حليما على من عصاك، يا من ذكره شرف للذاكرين وشكره فوز للشائلين، جملت الخلائق برحمتك ومننت على عبادك بنعمتك، فما غير وجهك قصدنا ولا إلى غيرك التجأنا، ارزقنا اللهم السكينة الدائمة واجعل صلتنا بك طول الحياة قائمة، وأرنا
كسري لا يجبره إلا لطفك إلهي كسري لا يجبره إلا لطفك وحنانك وفقري لا يغنيه إلا عطفك وإحسانك وروعتي لا يسكنها إلا أمانك وذلتي لا يعزها إلا سلطانك وأمنيتي لا يبلغنيها إلا فضلك وحاجتي لا يقضيها غيرك وكربي لا يفرجه سوى رحمتك وضري لا يكشفه غير رأفتك وغلتي لا يبردها إلا وصلك ولوعتي لا يطفيها إلا لقاؤك وشوقي إليك لا يطفئه إلا النظر إلى وجهك الكريم ولهفتي لا يردها إلا روحك وسقمي لا يشفيه إلا طبك وغمي لا يزيله إلا قربك وجرحي لا يبرئه إلا صفحك اللهم إن رين قلبي لا يجلوه إلا عفوك ووسواس صدري لا يزيحه إلا أمرك فيا مجيب دعوة المضطرين ويا ذخر المعدمين ويا كنز البائسين ويا غياث المستغيثين ويا قاضي حوائج الفقراء والمساكين يا كاشف الضر يا عظيم البر يا عليما بما في السر يا